يا خيي خي عراسي، خي لحظة يا خيي. لك يا خيي ما بعرف شو عم يعمل. خيي انت معصب. ما معصب. يعطيك العافية معلمي، بس sorry، جيت عند ابو ادم انا من 3 ايام، قلت له لابو ادم ضايعين طقم نحن، يعني في طقم رايح بالغلط مع العالم، وقال لي ابو ادم مرق لعندي خيي بنشوف وين الطقم، قال لي مرقتهم امي الفستان والتنوره والطقم، هيدي الخبرية كلياتها، وقال لي مرق خذهم. عم بيجي لعنده معلمي كل يوم بيقول لي اليوم بكره اليوم بكره. بتعيط. نعم ما معيط، بس ما كل يوم بيقول لي مرق بكره مرق بعد بكره، عم فتش لك عليهم. طب مصبغه ضاعوا؟ ما في، ما في، هسه انت مغلبط بالمصبغه. نعم انت مغلبط فستان وطقم. هلا اول ما فستان وتنوره وطقم. هلا قلت اول ما في طقم لإلي. ايه شو؟ نجلاء، بقول نجلاء فتحي كمان. نعم نجلاء فتحي؟ لخي نجلاء عبد الله امي يا عمي شو بك؟ ما في شو دور على عاداته الواحد، ما في خيي، انا مستلم كل شيء. نعم انا مستلم كل شيء عندي، ما هو مغلبط بالمصبغه والله. عم هلا اذا انتم عم بايعينهم معطينهم لحدا بالغلط قل لي خيي انا ما بزعل. اذا انتم هو معطينهم لحدا بعتينهم بالغلط على بيت حدا اخذهم منكم، انا ما عندي مشكلة ما بزعل، بس قل لي الحقيقة بس. عم تحكي جد انت؟ شو بدي عم بمزح يعني؟ لا اخر المساء خيي لا. الله يرضى عليك، روح اتاكد مع مين حاططهم. جاي مضيع، انت اساسا فت لهون وطلعت كذا مرة، حاسك مضيع. نعم حاسك مضيع. شو اللي بدي ضيعه انا يا عم؟ مضيع هولي انا عندكم. مضيع حالك انت، ما عارف هيك مبين. نعم ما عم ليه معصب انت؟ يا خيي مش معصب، كل هالتعصيب ومنك معصب. موديلي هيك يا عم انت معصب، انا لقيلي يوم موديلي هيك، انا موديلي هيك يا خيي، انت لقيلي يوم وانا ما عندي مشكلة، بس انت ليه معصب هالتعصيب هيدا؟ جاي جاي تتحط تنصب على عم انت بتعرفني شيء؟ يا خيي ولا بدي شايفني شيء؟ ولا بدي اشوفك. طب ليه معصب؟ لك انت بتعصب. ان شاء الله على نهارنا. انت معصب، انا ما غلطت يا عم، بيسأل الجيران، انا زبونه كنت هون ابو ادم. ليك هذا النهار ما بحبه انا والله العظيم. بس انت عم انت معصب، اذا منك معصب وهيك جاي تقول لي فستان شيل طقم، جاي تقول لي فستان وطنوره. ايه طقم. ايه يا اخي لا، ما في عندنا، ما في خيي، شو بعرفش حالي شو. يا حبيبي اذا معطينهم لحدا بالغلط قل لي انا اعطيتهم لحدا بالغلط. استر على دينك. قل لي انت معصب من الوقت ما فت لعندك انت معصب. في مصبغه بالزاوية هون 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 اخر الشارع، روح شوف. امتى جيت جبتهم؟ اي ساعة جبتهم؟ يا خيو الجمعة الماضي جبناهم. ولابس عويناتك؟ يا عمل انت عم تمزح معي؟ لا ما بتشوف. روح يا خيي روح استر على عرضك، انا اشتغل استر على عرضك، مش عندي خيي. نعم حبيبي ما عندي، ما عندي، ما عندي، يستر على دينك يا خيي. ما يا خيي ليه معصب انت؟ ليه معصب؟ يا خيي ما عندي، ما عندي يا خيي على راسي، بس انا ما غلطت معك. انت بتعرفني شيء؟ يا خيي ولا بدي اعرفك. ليه معصب؟ لك يا خيي ما معصب، كل هالتعصيب ومنك معصب. انا موديلي يا خيي، موديلي هيك. انت كل هالتعصيب ومنك معصب. موديلي هيك. خلص شو جاي تقول لي؟ الي طقم وتنوره وفستان. نجلاء عبد الله. لا نجلاء، ايه لامي نجلاء. نجلاء يا خيي الله يخلي لك اياها امك. يا خيي امي ميته، هن لها هول ضبينا يوم بالخزانه، قالت اختي روح روح لنكوي لها يوم ونغسل لها خلي لها يوم ذكرى. شايف انك انت هلا عم لا يا خيي، لا يا خيي انا ما شيء. قلت لي امي جابتهم. لا انا جبتهم يا خيي. لحظة ليه معصب هيك؟ يا خيي على راسي انت ليه معصب؟ انت ليه معصب؟ روح يستر عظيمك. بس انت ليه معصب يا عم؟ انت ليه معصب؟ يا خيي روح استر على ربك. يا خيي على راسي، بس انت ليه معصب؟ لك جاي تقول لي امي عجبت لي اياهم، لكن احنا هول امي متوفيه، هول ذكرى منا من ريحتها. لو انت مخشخش؟ لا والله مخشخش. لك يا خيي امي متوفيه لها 11 سنة، حاطين اياهم ذكرى بالخزانه. اقسم بالله من وراك صار بدهم غسيل، جبتهم لأغسلهم. بس في الطقم لإلي. والله من وراك. طيبها برقبتك. انت ليه معصب؟ ليه معصب؟ والله معصب انت. والله مش معصب. بتعرفني شيء؟ ابدا. وانا ضرب مبكل بكل، حياتك ما بتنساه، لعبنا عليك علي وكلنا حضرنا ضرب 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 مبكل، حياتك ما بتنساه، لعبنا عليك علي انا وكلنا حضرنا، مسحة ومزحناها. أيوة. وعليك مرقناها يا لطيف. روق انت عنا، شوف وضحك معنا. نعم يا عم، انت كنت معنا بهالكاميرا كاميرا خفية، نحن شوف تضحك معنا، نحن متفقين نحن وخينا ابو ادم، نحن متفقين نحن وخينا ابو ادم. شوف وضحك معنا، بعدين ضرب مبكل حياتك ما بتنساه ابدا ابدا ابدا. لعبنا عليه وكلنا حضرناه. تعرفني شي؟ لا. شايفني شي قبل بمرة؟ بحياتي مش شايفك.